السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. مرحبا بكم من جديد في قناة امي حبيباتي، معكم ديليس ام وئام. اليوم بغيت نشارك معكم هاد الطلبيه هذه اللي فيها 10 ديال البلاطوات ديال الحلوى ديال واحد المناسبة ديال واحد السيدة صاحبتي. كما كتشوفوا معايا هادو هما الشكيلات، بغات شكيلات متنوعة. وهنا راه ما كايناش حلوة اللوز، يعني حلوة اللوز ما كايناش، ولكن الفقاس راه باللوز وزنجلان، المعمول حتى هو باللوز وزنجلان، البهله باللوز والزنجلان. المهم حلوة مقومه وعلى حقها وطريقها. عندي 7 اشكال، جوج اشكال ديال الصابلي والفقاس والمعمول والمعلكه والبهله. وكما كتشوفوا هادو هما الشكيلات اللي خدمت ليها، صراحة جاو زوينين بزاف، وكنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. وما تنساونيش البنات من partage القناة مع احبابكم وصحابكم العائلة ديالكم، وهكا مع اي واحد تقدروا تبارطاجيو مع القناة، خصوصا الناس اللي كيبغوا بحال هكا ياخذوا les commandes. بالنسبة للمدينة اللي فيها انا البنات، المدينة ديال بير جديد، وكنخدم حتى مع الناس ديال حد سوالم. اللي بغات اي طلبية مرحبا بها والف مرحبا، تواصل معايا في الفيسبوك او على الانستغرام ديالي ديليس ام وئام، وان شاء الله راه كندير التوصيل حتى لحد السوالم. وشكرا لكم بزاف.